بسم الله الرحمن الرحيم. يا كريم يا رب يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا من يقدر على حوائج السائلين، يا من يعلم ما في الضمير، يا منفسا عن المكروبين، يا مفرجا عن المظلومين، يا راحم الشيخ الكبير، يا رازق للصغير، يا من لا يحتاج إلى التفسير، صل على محمد وآل محمد. رب لا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا، لا أقل من ذلك ولا أكثر، ارحمني مما لا طاقة لي به ولا صبر لي عليه. أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه، كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب، كيف يرجو فضلك في عتقه منها وتتركه فيها، هيهات ما ذلك الظن بها، الظن بك ولا المعروف من فضلك، سبحانه من تواب ما أسقى، وسبحانه من سخيم ما أنصر، وسبحانه من نصير ما أسلم، سبحانه من سلام ما أشفى، سبحانه من شاف ما أنجى، سبحانه من سبحانه من بار ما أطلب، سبحانه من طالب ما أدرك، سبحانه من مدرك ما أرشد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، بقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل
شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا كريم يا رب يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا من يقدر على السائلين يا من يعلم ما في الضمير يا منفسا عن المكروبين يا مفرجا عن المظلومين يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير صل على محمد وآل محمد رب لا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا أقل من ذلك ولا أكثر ارحمني مما لا طاقة لي به ولا صبر لي عليه كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب كيف يرجو فضلك في عتقه منها تتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك سبحانه من التواب ما سبحانه من سخيم ما أنصر وسبحانه من نصير ما أسلم سبحانه من سلام ما أشفى سبحانه من شاف ما أنجى سبحانه من موجب ما أبر وسبحانه من بار ما أطلب سبحانه من طالب ما أدرك سبحانه من مدرك ما أرشد اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها
كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء.